بكم هنا في استاد مولاي الحسن بالرباط. المتعة والإثارة تجمع بين كرة القدم نادي في مواجهة إيزاك. أي مباراة ستكون هنا في هذا الملعب، ستكتب الذكريات وستكتب الأمجاد بأحرف من ذهب، حيث لا راية ترفع إلا راية أسود الأطلس، مع حضور كذلك نجم الراس تيزدراس. وكذلك في آخر المباراة ستشاهدون. شوفوا تبارك الله، هذا عنده 14 عام، شوفوا التعليق ديالو كي داير، يعني تعليق رائع ولا اروع بحال beIN Sports. وراه هادشي اللي بغينا، وعلاش ما يعيطوا يديروا اكاديمية ديال هاد التعالي المعلقين ويجيبوهم، تيديروا واحد الاثاره، تيجيبوا يعني ماشي بحال هاد الشيء اللي كاين دابا، لا طا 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 طا، تيهضرها بزز.